بعد بكل فروع كويت شتلكم بالقنادر، هذا احسن كاشخ ودوسك وانت تتوسل. علم قصر التطاول رايد لها تفوت، شنو انت شعبالك سهلة لو تدخل، جدمك لو عبر رايح ترى تنعاق، وراح تشوف موتك موتة اهل الذل. الظاهر من جنابك حيل شو مشتاق، انت على الاهانة الطب لك تحصل، وما زالك بديت اشبع اهاين. هاك بدون سلاح ادلك واجي انا اعزل، وما دافع بعد عن من قصر هاليوم. ارد الخور منك وانت تتأمل، وارد اعبر اراضيك لان مشتاق، وارد اعبر اراضيك لان مشتاق بعد بكل فروع كويت انا اندل. وارد اعبر اراضيك لان مشتاق بعدني بكل فروع كويت انا اندل. بعدها الباص عدنا، بعدها الباص عدنا، وعدنا خوش رجال، وعدنا اللي يذل كويتك معدل. ولا تظن صعبة لو ردنا نطب كويت، ترى الله وكيلك منها ما تسهل. ولا تظن صعبة لو ردنا نطب كويت، ترى الله وكيلك منها ما تسهل. اجيك بالله حتى بلبس ملابس جيش، اجي كاشخ ودوسك وانت تتوسل. ولا دور بعد هاليوم حل وياك، شتلكم بالقنادر هذا احسن حل، شتلكم بالقنادر هذا احسن حل.